الو، اهلا. ايه ايه انا بالاشرفيه. يلا okay، 10 دقايق بكون عندك. يلا. No way، لا ما بصدق استاذ عادل. اهلا. ما بصدق ما بصدق، sorry بس انا كثير بحبك. لا شكرا. لا كثير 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 بحبك، يعني بتابعك من زمان واكثر شخص بحبه بالحياة، يعني ما بصدق انه هلا التقيت فيك. في بس انه ما بصدق عن جد، ميرسي كثير. اذا ما في ازعاج يعني فينا ناخذ صوره سوا؟ تكرم عيني. عن جد؟ كلك ذوق. لانك مهذبة وعم تطلبيها مني، تكرم عيني. Merci beaucoup، merci beaucoup، عن جد كلك ذوق. انا ما بحب هول بيجوا بينجلقوا دغري بشيل الكاميرا. لا لا انا بجي، وخاصة يعني تطلبي اذن تكرم عينك. فينا ناخذ صوره يعني؟ طبعا. يلا وين تليفونك؟ لا ما لا شو تليفون؟ لا لا انا كاميرا، انا بنزل صوره كثير pro على الانستا، مش كيف ما كان. كاميرا يلا. Okay بس هيدي هي الكاميرا. هاي الكاميرا؟ ايه هيدي الكاميرا، لانه انا ما بنزل كيف ما كان يعني صوره هيك على الماشي، انا بدي اياها كثير pro، فباخذ كاميرا كثير pro وبنزلها لانه شيء كثير مهم. كيف طالعين؟ جلس شوي استاذ. بس بتجلس استاذ نعم. عادل؟ جلس شوي. ايه جلس. إيه؟ لانه الكادر تبعها مش ايه بس هيك تتبين. لا وجهي كيف طالع؟ وجهي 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 في خيال، لحظة في عندك هون مش خيال هيدا الشيء. طب ما وين الإضاءة؟ Reflector يا الله، طب شو هيدا؟ بدها إضاءة، إضاءة بسرعة، ما من يعني ما بدنا نلبك أستاذ عادل، أستاذ عادل بس أستاذ عادل كمان طلع هون، ضوي لي please. Okay هلا كيف الشكل؟ احسن هيك اضبط، بس لحظة في شيء هون يمكن بدك make up او شيء هيدا. Make up، make up في لمعية. لا لا اسرع اسرع man اسرع. زبط لي ال make up. شوف الاستاذ هون في عنده لمعية شوي هون. كمان كمان استاذ عادل. إيه شوي عم بلمع فوق. إيه. طلع بالكادر، طلع بالكادر. يلا يلا صرنا جاهزين. ما تعبس شوي، فردهم هيك مع ابتسامة صغيرة. ضحك طلع انت فينا هون شوي. إيه. لحظة في شغلة بعد، في شغلة مش ظابطة. شعري مش هيك؟ شعرك بده ما عم اقول شعري. طب ليه ما بتتحركوا لحالكم؟ لا انت ما تمد ايدك. لا بس انا طالع خاص. لا لا خلي بيجي دغري. طيب زبط لها يلا. Sorry. ايه بس يعني ايه انفشوا انفشوا ليعطي حيوية وهيك. استاذ بدي منك بس تعلي هلا وجهك يعني شوي هيك، تطلع هيك كانه مع خيال، كانك ايه وانت بدي. نعم. انا كيف بتطلع؟ ايه انت بتطلع هونيك، بتطلع فيه إيه؟ انه انت بتطلع هونيك انا بتطلع هيك، هيك بتطلع صوره معبرة. لحظة لحظة يعني انت عندك كانه عندك نظره افق هيك وانا بطلع هيك. انا مش مستعد تطلع معي الصورة غلط، انا ما بشتغل هيك. انا في مخرج فوق راسي عادة هو بيوجهني. مخرج؟ هلا المخرج منه موجود. وينه المخرج؟ يا حوان عم يتغدى بميروبه، واصل لي بعد نص ساعة، بدكم تنطروه. نعم. اذا فينا ننطره نص ساعة، لانه فيها مسؤولية. اكيد شوي فيها مسؤولية. ما تطلع الصورة هيك غلط. هي صوره صوره ما بعرف، الكادر غلط، ال make up غلط، الاضاءة غلط. ما تعصب هلا وتوترني، بتطلع الصورة انا موتر. انا ما بشتغل هيك. لا بتوطي صوتك، ننطر المخرج وما بقى تفتح. مين بده ينطر المخرج؟ ننطر المخرج نص ساعة من ميروبه وجاية. بدي انطر المخرج ينزل من ميروبه، كلها صوره على الانستغرام عم تقولي لي صارت حلقة تلفزيونية. لا ما انا ما بنزل كيف ما كان هيك صوره على الماشي. وين يكن وين يكن، نحن ما عندنا انه تطلع الشغلة من قريبه. انت ليه عم تعصبني؟ ليه عم تطلعني من حالي؟ فيها مسؤولية، فيها اسم بالاخر. بعرف مناطق المخرج تيجي، خلص ما تعصبني. انا ما بشتغل هيك. اخر مرة هيدي. لا لا ما تعلي صوتك كمان. عم بتشتغل انت؟ تسلمي لي، خلص ما تواخذينا بالاذن. خلص ننطر المخرج. ما بدي، وين بدي؟ عند مستعجل، عندي موعد. جايبه كل ال équipe، شو لوين بدك تروح؟ اي جايب لك يا عمي. لا لا ليك كيف بيشوفوا حالهم، ليك شفت كيف بيشوفوا حالهم؟ شفت؟ شو هلا هيدا هيدا اللي شاطرين فيه، نحن من ورانا انتم شهرتوا صورة.